بص دي البنت اللي انا مرتبط بيها. طب وانت موريني صورتها ليه؟ عشان تعرف ان انا عرفت اختار. القرايه لا. ايه ده؟ وانت بقى هتتجوز البت دي؟ اكيد يعني. كداب. لا انا بحبها فعلا. ما كنتش وريتني صورتها واتبهيت بحلاوتها. تعرف لو حد من اخواتك البنات؟ ما عنديش اخوات بنات. بوظت المثل. طب لو حد من قرايبك البنات؟ كلهم متجوزين يا سيدي ولادهم. لو حد حصل فيه كده هتبقى مبسوط؟ اكيد ما احبش يعني. بس يبقى تخاف على عرض غيرك زي ما بتخاف على العرض اللي يخصك. بس حلوه.